السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي كلكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن الأحوال. عملت فطار ايه النهاردة؟ عملت سمان. ده سمان يا حبايبي، وهو مش حمام، ده سمان. تمام. عملت معاه رز بشعرية وكمان بسلة وزيتون وليمون. وده شوربة السمان، بسم الله ما شاء الله، طلعت في منتهى الجمال. أول مرة في حياتي أجرب السمان، وكمان كنت خايفة لابن ما ياكلش من السمان ده. عملت صدر فرخة، وبسم الله ما شاء الله شوربة السمان دي طلعت في منتهى الجمال. بصراحة أول مرة أجربه، وإن شاء الله ناوية على تربيته. وأقول لكم برضو اللي ما يعرفش في تربيته حاجة، إن شاء الله اما أجيبه هبدأه برضو معاكم من البداية للنهاية. حطيت معاه إيه؟ حطيت معاه كوماج. يا رب الفيديو يعجبكم، وكمان ما تنسوناش في اللايك والاشتراك، واللي ما اشتركش في القناة